بنرحب بالمطربة داليا سعيد عبر شاشة فوشيا. في البداية برحب بيكي يا داليا، أهلا بيكي معنا. أهلا بيكي يا أمنية. أول حاجة عاوز أسألك عنها يا داليا، تجربتك مع أرب أيديال. أرب أيديال بالنسبة لي أول دفعة قوية كبيرة في مشواري الفني. أرب أيديال عرف الناس بيا، عرف الناس بصوتي وشوية من شخصيتي من خلال حلقات الأكسترا اللي كانت بتيجي كل يوم أربع. فأرب أيديال بالنسبة لي هو اللي عرف الناس مين داليا سعيد. تمام، طب لو هتكلميني بقى عن كواليس أرب أيديال. تمام، كواليسنا زي تقريبا ما كانت بتطلع إلى حد ما في حلقات الأكسترا. كنا زي العيلة الصغيرة، كل ما عددنا بيصغر كل ما بنقرب لبعض أكتر. فالحمد لله أنا قعدت كتير في البرنامج، فكنا بالزبط زي عاوزة منك أكتر شيء أعلم معاك. أوكي، كل يوم في أرب أيديال بالنسبة لي هو يوم معلم في دماغي لغاية آخر مشواري، لأن أرب أيديال اليوم فيه تقريبا بسنة. بصي، أرب أيديال حاجة أشبه بالمعسكر كده. أوكي، الناس دي بتعدك لأن أنت تطلعي تبقي سوبر ستار، تعملي أغاني خاصة بيكي. تكلميني عن المطربة أحلام، احكي لي كانت معاك أنت كداليا، يعني كان إيه تصرفاتها معاكي، أو كان يعني أكتر حاجة فاكرها لها إيه؟ أوكي، أول حاجة أحلام شخص قد إيه حنين، قد إيه فنانة فعلا بمعنى الكلمة، يعني فنانة عظيمة وقلبها طيب وقلبها أبيض تجنن. كانت ممكن تقسى على حد فينا كتير، يعني في أغلب الأوقات لو قست على حد ما تسيبوش، يعني تيجي في الباكستيج على طول تقول له أنا خايفة عليك، كل ده علشانك، عشان في المراحل اللي جاية تتقدم أكتر. أنا عاملة أغنية مع أحمد برازيلي وإلهامي ديما، وعاملة أغنية تانية مع مصطفى محفوظ وكريم عبد الوهاب، الاثنين مختلفين تماما عن بعض. واحدة فيهم شوية أشبه للدراما، بس هي مش دراما أو مش بلاك دراما يعني، بس شوية دراما. والأغنية التانية مختلفة عنها شوية لاتين كده يعني. أنا أكتر لون بحبه جدا هو الأسود، ده أكتر لون في حياتي بحبه، ممكن ألبس كل يوم أسود. لو فتحتي الدولاب عندي هتلاقيه كله أسود وحاجتين ثلاثة كده بس هم اللي ملونين. مش شرط كل حاجة يبقى دراسز، حتى في أرب أيديال ما لبستش كله دراسز، كان في جامب سوت، كان في بلايزرز، كان في، أنا بميل أكتر للبنطلون بصراحة، بس أحيانا بيبقى لازم دراس. حياتي العاطفية خالية تماما من أي حاجة، مفكرش في الجواز تماما دلوقتي، لا خالص مفكرش في الجواز، وحتى مش مرتبطة، مفيش حاجة في دماغي غير الهدف المعين اللي أنا رحت عشانه أرب أيديال وبتعب عشانه ولسه هتعب عشانه. وقلب تاه بعد ما فاتك، والعيشة بحلف بحياتك، شكرا فارقنا غيب عن طريقنا، مستغنينا عن خدماتك، لا جايب لي ايه ولا من بعتك، وارحمني من السكة بتاعتك. بطلت نادي وتعيش في ماضي، وعلى النهاردة اظبط ساعتك، لو فاكر اني اتعب لوحدي ما تشيلش همي، هقلب وعدي، وانا عارفه اصل الحاجات دي تبني اللي زيي ما تهداش.